السلام عليكم. أهلا بيكم. لو أول مرة تشوفوني أنا سارة ودي قناة وصفاتي، والنهاردة هنعمل مع بعض صينية الكريب التحفة دي باللحمة المفرومة وصوص البشاميل. طعمها حقيقي رهيب. طبعا ممكن تحشوها بحشو الدجاج أو أي حشوة انتوا تفضلوها. متأكدة ان انتوا لما تجربوها هتعجبكم جدا. يلا بينا نبدأ ونشوف حضرناها ازاي. اول حاجة هبدأ احضر حشوة اللحمة. في طاسة على النار حطيت معلقة كبيرة من السمنة ونزلت عليها باللحمة المفرومة، وهبدأ اقلب اللحمة لحد ما تبدأ تاخد معايا اللون البني بالشكل ده. بعد كده هنزل عليها ببصلة كبيرة متقطعة، واول ما البصلة تبدأ تدبل معايا هنزل عليها بالفلفل. تقدروا تستخدموا فلفل اخضر وممكن كمان تضيفوا فلفل الوان وممكن تحطوا كمان فلفل حار لو بتفضلوه. واخر حاجة هنزل بحوالي 3 فصوص من الثوم المفروم. معايا هنا بهارات عبارة عن كمون، فلفل اسود وبابريكا وبهارات لحمة، وكمان ضفت رشة من الملح. وضفت معلقة كبيرة من صلصة الطماطم ونص كوباية من المية، وهسيبهم يتسبكوا مع بعض كويس بالشكل ده. وبمجرد ما اللحمة تتشرب المية هطفي عليها، وكده الحشوة جاهزة معايا. دلوقتي هنبدأ نحضر الكريب. هنحتاج 3 كوبايات من الدقيق و3 كوبايات من الحليب ومعلقة صغيرة من الملح ومعلقة صغيرة من السكر ومعلقتين كبار من الزيت أو الزبدة. هبدأ أضيف الملح والسكر على الدقيق وأقلبهم مع بعض كويس بالشكل ده. وفي الخلاط هنبدأ نضيف الحليب وعليه معلقتين من الزيت، وبعد كده هننزل بالدقيق بشكل تدريجي ونخلطهم مع بعض كويس جدا في الخلاط. بيكون شكل عجينة الكريب بتكون خليط سائل بالشكل ده. بعد ما ضربتها في الخلاط كويس عديتها على مصفى ناعمة علشان اتخلص من اي تكتلات. بعد كده في طاسة تكون ما بتلزقش هنبدأ ننزل بخليط الكريب، وهنلف الصينية او الطاسة بتاعتنا بالشكل ده علشان نوزع الكريب كويس جدا. مهم جدا ان الطاسة بتاعتنا تكون سخنة، وبعد ما ننزل خليط الكريب بنخلي الحرارة متوسطة. اول ما الكريباية تاخد معايا لون هبدأ اقلبها على طول. مهم جدا ان احنا نكون محضرين قطعة من القماش نغطي بيها الكريب اول ما يخرج معانا من الطاسة علشان يفضل طري معانا. زي ما انتم شايفين الكريبات شكلها حلو جدا. مستوية كويس قوي وكمان طرية جدا. دلوقتي هنبدأ نحضر صوص البشاميل.
في حلة على النار هحط حوالي 3 معالق كبار من السمنة وعليهم 3 معالق كبار من الدقيق، وهقلبهم مع بعض كويس علشان اتأكد ان الدقيق استوى معايا بالشكل ده. اول ما تعمل بابلز كده هنبدأ ننزل بالحليب. كمية الحليب هنا حوالي نص لتر من الحليب او 4 كوبايات. حطيت معلقة صغيرة من الملح ورشة من الفلفل الاسود. مجرد ما يبدأ يغلي بالشكل ده ويعمل بابلز كده يبقى كده البشاميل بقى جاهز معانا. هبدأ اوزع طبقة من صوص البشاميل في البايركس بالشكل ده. بعد كده هنبدأ نلف الكريبات، هنحط الحشوة ونبدأ نلفها رول بالشكل ده. خلصت كل الكمية ورصيتها في البايركس كده. بعد كده هبدأ أنزل عليها بصوص البشاميل. واخر حاجة ضفت رشة بسيطة من الجبنة الموتزاريلا، تقدروا تستغنوا عنها تماما. دخلتها الفرن على درجة حرارة 200 لمدة تلت ساعة على رف أوسط. بعد كده شغلت عليها الشواية لحد ما خدت لون بالشكل ده. بجد شكلها كان تحفة وطعمها كمان ما يتوصفش، رهيبة، لازم تجربوها. ودي كانت وصفتنا النهاردة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك، سبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم إشعار بوصفاتي الجديدة.